السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة تعليم إبداع الرندة. نتمنى يوصلكم هذا الفيديو هذا تكونوا بصحة جيدة. بسم الله. كنخدم في هذه الغرزة هذه، كنخدم ضربة في الثوب، كنخدم في هاد الغريزة هادي اللي في الوسط، كنعاود نخدم ضربه في الثوب، كنخدم ضربه في الوسط، كنخدم ضربه في الثوب، كنعاود نخدم ضربه في الوسط ملاقيه ديال غرزه وحده كنخدموها بهاد الطريقة هذه. كنلاقيو بها الجلابه، كنخدم ضربه في الثوب، كنعاود نخدم ضربه في الوسط، كنخدم ضربه في الثوب، كنعاود نخدم ضربه في الوسط باش كتجيني الخدمة على هاد الطريقة هذه بغرزه وحده. كنعاود نضرب ضربه في الثوب، بالنسبة للمبتدئات الخيط مبروم على 3 شعرات، كنضرب ضربه في الوسط، كنعاود نضرب ضربه في الثوب، كنعاود نضرب ضربه في الوسط. دائما البنات كنضربوا في ديك الغرزه اللي في الوسط باش كتعطينا هاد الخدمة هادي. بالنسبة للمبتدئات باقي نخدم معكم ان شاء الله ملاقيات اللي ساهلين اللي تقدروا تشركوا بهم الجلابه ديالكم اولا تخدموا بها جلابه خفيفة. كنعاود نخدم في هاد الضربة هادي. بالنسبة للمبتدئات دائما كندخلوا الابره من الفوق وكنهزوا هذا الخيط هذا. كنضرب ضربه في الثوب، كنعاود نضرب غرزه في الوسط، كنضرب ضربه في الثوب، كنعاود نضرب ضربه في الوسط. هذه هي الطريقة ديال هذا الدرس هذا ديال غرزه وحده. غرزه وحده هي اللي كتبقى في الوسط، كنخدموا في الثوب وكنعاودوا نخدموا في ديك الغريزة هذيك في الوسط. كنضرب ضربه في الثوب، كنعاود نضرب ضربه في هاد الغريزة هذه اللي في الوسط، كنعاود نضرب ضربه في الثوب، كنعاود نضرب ضربه في هاد الغريزة هذه. كنمشي على هاد الطريقة هذه حتى كنسالي الخدمة اللي عندي، الا كنت بديت بها حتى كنسالي الخدمة. كنتمنى يعجبكم هذا الدرس هذا، نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله.